قال النبي صلى الله عليه وسلم يوما لأبي ذر النبي صلى الله عليه وسلم عندك ألا أبي ذر إن جبريل أتاني فبشرني أنه من مات من أمتك لا يشرك بالله شيئا دخل الجنة. فقال أبو ذر من النبي صلى الله عليه وسلم وإن سرق وإن زنى. فقال النبي صلى الله عليه وسلم وإن سرق وإن زنى. قال أبو ذر وإن سرق وإن زنى. قال وإن سرق وإن زنى. قال أبو ذر وإن سرق وإن زنى ثالث مرة. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم وإن سرق وإن زنى وإن رغم أنف أبي ذر. فكان أبو ذر الغفاري يحدث بهذا الحديث ثم يقول وإن سرق وإن زنى وإن رغم أنف أبي ذر.